مش انت موافق ان اكشف عليك؟ ان شاء الله دكتور. ماشي، مين بقى اللي شجعك؟ بقى لا عندك كده، اصل انا عريس جديد والعروسه بتاعتي بقى بتخاف عليا موت. دي بتخاف عليا حتى من السواتين لمؤاخذه اللي بدبح بيها. بتدبح مين يا معلم؟ بايم يا دكتوره، ما انا احب اعرفك بنفسي، انا المعلم عباس بولدو، اكبر جزار في بنوتيلول. شرف ليا. يلا نبدا. اتفضل. ماشي. سنك محتاجه تنظيف وفي سن مكسوره، شكلك كده قرقطت في عضمه صح؟ براو عليك يا كده. اصل انا ام العيال بقى طبخه شاطره قوي، 10 على 10. كانت عامله لي النهارده فاخده برقي، بس ما اقولكش مش تاكل صوابعك وراها، تاكل لمؤاخذه دراعك وراها. ام العيال؟ مش انت لسه بتقول انك عريس جديد؟ اصحى بقى يا دكتور. فهمت، ربنا يديك الصحه. طيب يلا بينا. بسم الله. ايه ده الصوت ده؟ ايه ده؟ انت تلعبنا ولا ايه يا دكتور؟ يا معلم ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ عشان خاطر بس. خاطر مين يا عم؟ العروسه. العروسه يا عم ولا العروسه بلا زفت؟ طب ام العيال؟ ما ام العيال بلا العيال. قول قول بدل ما شلفط لك وشك. بس ايه ده؟